وزير المنتخبات العربية وقصة مشاركتها في تاريخ المنافسات العالمية لا تتعدى إلا الدور الثاني. بكل صراحة، من هو المنتخب العربي الذي تراه الأقرب للتأهل للدور الثاني؟ هل المنتخب السعودي؟ هل المنتخب القطري؟ هل المنتخب التونسي؟ أم المنتخب المغربي؟ والله كمان لابد ان يعني نشوف يعني مجموعات المنتخبات العربيه. مثلا انا اتفائل خيرا للمنتخب القطري عنده الاكوادور والسنغال وهولندا. لو يعرف كيف يتفاوض مع الاكوادور في المباراه الافتتاحيه ممكن يروح للدور الثاني، لان في المباراه الثانيه راح يواجه السنغال اليوم راهي بدون ساديو ماني، وبصراحه يعني انا شخصيا مستواها ما قنعنيش يعني مع في الاشهر والاسابيع الاخيره رغم تتويجهم بكاس افريقيا. بالنسبه للسعوديه راح يلعب في المجموعه الثالثه الى جانب الارجنتين والمكسيك، واعتقد بولونيا ان لم تخني الذاكره. اعتقد انها مجموعه صعبه بالنسبه للسعوديه. السعوديه اللي تاهلت للدور الثاني في دورة 1994 يعني في اول مشاركه لها. صحيح. المهمه ستكون صعبه للسعوديه. بالنسبه لتونس عندها استراليا الدنمارك وفرنسا. تونس نعم. الامور ستكون صعبه على تونس وصعبه جدا لان راح تواجه كرواتيا في المباراه الاولى، ثم لا كرواتيا مع المنتخب المغربي. كندا. لا كرواتيا مع المنتخب المغربي. بارك الله فيك. تونس راح تلعب مع استراليا الدنمارك وفرنسا. في المجموعه الاولى راح تواجه الدنمارك في المباراه الاولى. صحيح. منتخب الدنمارك منتخب محترم جدا وقوي، وعندهم الاسترالي في المباراه الثانيه، وفي المباراه الثالثه راح يواجهوا فرنسا. ديربي صغير. صحيح. يعني المهمه ستكون صعبه بالنسبه للمغرب، حتى ولو ان البعض يرشح للمغرب، ولكن المجموعه تاعو مجموعه ايضا هي مجموعه بلجيكا كندا كرواتيا. ربما المنتخب المغربي مفتاح الفوز والمباراه الاولى ضد كرواتيا، وكرواتيا مرشد لها الى سبيل المنتخب القويه، ولكن يبقى منتخب محترم جدا عنده الخبره. صحيح. وعندهم لاعب اسمه ماجر بالمناسبه. كرواتيا هذه مليحه هذه. انا نظن المنتخبات العربيه المهمه تاعها راح تكون صعبه. محمد شاهد بكل صراحه. لا شو الفريق الاقرب واللي عنده ان مونديال في بلد عربي. هل سنشاهد لاول مره 4 منتخبات ستتاهل للدور الثاني؟ اللي عنده الفريق اللي عنده الاقرب واللي عنده مستوى واللي عنده ان بوتونسيال اللي يقدر هو طاح في مجموعه صعبه اللي هو المغرب. صحيح. كاين لا كرواسي، كاين لا بلجيك، وكاين كندا. دوك لا يقدر صدير كيفاش ينيغوسي مع لا كرواسي ومع لا بلجيك. هنا ربما راح يجوز. وقطر منتخب قطري مي صعيب. المنتخب القطري كيف ترى المباراه الافتتاحيه ضد الاكوادور؟ شوف ولا غير صعيب، لي بي عرب هادو صعيب، حتى لو يلعب في بلاده حتى لو الاخر لازم واحد يكون صريح، ما عندوش مستوى باش يقابلوا حتى لو المجموعه تاعو ضعيفه. منتخب كمال من 2017 مع المدرب. بارك الله فيك. تحضيرات محمد اسمح لي نعطيك تحضر، لكن هو بطل اسيا محمد. بطل اسيا. انا شفناهم في كاس العرب، شفناهم في كاس العرب. شوف كي يكون ما عندكش مستوى ما تقدرش تقابل الناس حتى لو تونطريني ليل ونهار. محمد هو دار التصفيات تاع سي لي تراديسيون محمد. سي لي تراديسيون ماشي مستوى، ماشي لي تراديسيون تاع لو نيفو. بيان سور مستوى، ما عندوش مستوى باش يقابل حتى لو لو جروب تاعهم ما راهش جروب كيما تاع المروك ولا تاع تونس. صحيح. دونك انا نقول باللي عندهم الاكوادور هولندا والسنغال، هذه مجموعه المنتخب القطري. فوالا سي كيما قلت كان يعرفوا اول مباراه يغوسيو لي دو ماتش هذوك. دونك يقدر حتم الاميرات. صحيح. منتخب عربي طموحه هو دور ثاني لا اقل ولا اكثر. هل هذه الطبعه العربيه العالميه ستكون طبعه المنتخبات العربيه؟ انت راك كذلك بصراحه؟ والله سي ديجا اولا لا كوب دي موند هذه تلعب في بلد عربي. صحيح. انا جو بونس كو سي كيما سي ان سوتيان مورال مونطالمون تلعب في بلد عربي، عندك دعم من الجمهور. ان شاء الله تكون نشوف. انا نتمنى انا صراحه محمد دعم الاسبان وما دعمهمش هما. وانا صراحه انا نتمنى كل الفرق العربيه الحظ موفق ان شاء الله. وان شاء الله نقولوا القطر نتمناو اللاعب تاعنا الجزائري اسمه خوخي بوضياف اللاعبين هذه وان شاء الله نتمناو لهم. انا نقول باللي صح لو نيفو تلعب كوب دي موند الفرق العربيه صح
هي تهدر في المستوى. لو يعرفوا يسيروا اللقاءات الاولى يكون عندهم حظوظ، سورتو قطر مجموعه ماهيش مجموعه قويه كمان. شارك في المونديال اواسط 79 وصل دور ربع نهائي، ومع المنتخب الوطني في مونديال مكسيكو 86. وش اللي يفرق هذه المنافسه على منافسات اقليميه اخرى؟ وشنو هي كاس العالم؟ وشنو هو ليسبري تاع لا كوب دي موند؟ كيفاش تعيشها؟ كيفاش واش لي بتي ديتاي اللي يخلوا المنتخب يكون على اوتور ولا يخرج جاكوتي؟ سي لو بلو غران ايفينمون سبورتيف في لو موند. كيف ترى هذا المونديال بكل صراحه بالهياكل بالمنشات؟ لا، سيكون مونديال تاريخي، ستكون طبعا تاريخية مبهرة ومميزة، واعتقد ان الاجانب واللاعبين سينبهرون بما ستقدمه قطر من جميع الجوانب، سواء من الملاعب، عندهم 8 ملاعب على مستوى عالي ليست موجودة حتى في اوروبا. صحيح. اليوم اذا كان الناس تقول هذو الناس ما عندهمش تقاليد في كرة القدم، كندا ستنظم كاس العالم في 2026. ما هي تقاليد كندا في كرة القدم؟ عندها مشاركة واحدة في 1986، خسرت 3 مباريات وما عندها حتى لقب. قطر على الاقل عنده بطولة كاس اسيا. اليوم لابد ان نحترم الاخرين، لابد ان نحترم ما يفعله الاخرون، لانه مهم جدا. اليوم قطر اكدت بان قدمت نفسها للعالم بفضل كرة القدم، بفضل الاعلام. قطر منذ 2000 نظمت مئات الاحداث الرياضيه، لما نظمتها؟ لا الولايات المتحده الامريكيه ولا بريطانيا ولا فرنسا ولا اسبانيا ولا المانيا. اذا اليوم من الحكم والقول بان الكاس العالم، ومانيش نرد على محمد، الكاس العالم كبير على قطر، اعتقد ان هذا الامر مبالغ فيه جدا جدا جدا. وفي حمله تنمر طبعا كبيره، حمله تنمر حول احتضان البلد العربي في المنافسه العالميه. قطر تتعرض الى هجمات غير مبرره، للاسف غير مبرره في الاسابيع الاخيره. كان يفترض في 2010 لما تحصل البلد على حق اللسان كان تم وينقولوا هذا البلد لا يستحق. اما الان بعد الاستثمارات اللي قام بها وبعد المجهودات اللي دارها، فاعتقد ان يعني هذه الحملات وهذه الهجمات ليست مبرره وتنم عن عنصريه مقيته. الغرب اللي يحب يصور نفسه بلي انه هو الافضل في العالم، هو الاحسن، يبقى نختم معك الله يا كمال. ان شاء الله نتمنوا يمدوا صوره جميله على بلد العرب. انا اقول باللي قطر عندها امكانيات باش تمد صوره جميله. طبعا هذا الذي نتمنى. الحديث لا زال مستمرا متواصلا حول كاس العالم التي ستجرى بالدوحه القطريه في اول مره في بلد عربي. طبعا تذهب بعيد.